مرحبا. شنو اسمك؟ سراج محمد جمعة حسين. يا صف؟ اول الف. اول. انت شعباني؟ إيه، لا، انا شعبة باء. باء، اول باء. ايه. زين، شنو هنا تحس الاجواء؟ ها؟ هنا شنو تحس الاجواء، حلوة؟ آه، حلوة. زين، انت شاطر بالمدرسة؟ ها؟ شاطر بالمدرسة؟ شاطر، ذكي. اليوم انت ويا من جاي؟ ها؟ اليوم انت ويا من جاي؟ والله جاي انا وامي واختي واني. زين، انت من وين؟ انا من العراق. من يا محافظة او ها؟ من يا محافظة؟ محافظة عراق. لا، المحافظة مثلا نينوى ولا بغداد؟ إيه، بغداد. بغداد، يا منطقة؟ تعرف المنطقة اللي قاعد فيها؟ ايه، العراق. لا، المنطقة مالتكم مال بغداد. ايه، بغداد. زين، okay، نسأل اسئلة؟ ها؟ نسأل اسئلة؟ ايه. ما هو اخطر انواع السمك؟ السامة؟ ها؟ السامة؟ لا. شنو هو؟ اخطر انواع السمك. شنو هو؟ اخطر انواع السمك شنو؟ السمك؟ لا، هي احسنت. زين، 6 في 6؟ 6 في 6؟ حافظ جدول الضرب؟ لا. من وين ماخذين جدول الضرب؟ ها؟ من يا رقم ماخذين جدول الضرب؟ ما قاعد. يعني جدول 1، 2، 3. والله اول. بس جدول واحد؟ ايه، جدول واحدة. بس؟ ايه. زين، عندك شيء تقدم القناة هنا العراق؟ ها؟ عندك شيء تقدم القناة هنا العراق؟ لا. ما عندك نشيد وطني؟ لا، وانا حافظ نشيد الوطني، بس ما جايبيهن. ما يعني ناسي؟ ايه. شكرا جزيلا لمشاركتك ويانا. عفوا. bye bye.